ما سولف لكم. اهلا سلمان، اهلا الغالي، على كل السلام عليكم. بعدت ثورة باقية، ثورة مستمرة. كلها من اسس الساحة، اول تاسيس للمجموعة. وياي كلها تعرفون. على كيفك. هو العقال يطب ورا حسين اقول لك والله انا اللي اسسها، والله احنا 2005. انا هسه وقلناها لهم ما عليه، وكانوا يذكروننا بالذنب. هذا ذاك 2005 يقولون شربت خمر كذا كذا كذا، كلمات بذيئة، وذلك اسقطناهم واسقطنا كل. عاد خلي يقولون شرابة خمر، بس مو قتله، واحنا مو قتله ولا تبعية ولا ذيول. احد المؤسسين هذا والتظاهرات البطل على راسي، معلم متقاعد راسي. انه انا فرحان هسه شفت حجي سلمان اولا، شيء ثاني باعوا شو تمت. خل بس اشوفكم. السلام ورحمة الله وبركاته. باعوا شو تمت. ايه تدلل، التمت تكاتكنا. هاي بعدنا هسه شنو؟ هسه بعدها بالتسعه ما صايرة.